وعندك شي طريقه غريب خاصة زوينين. باش تحافظ عليهم؟ لان surtout هما حيت surtout هما لما عرفتيش شحال تحافظ عليهم، surtout في واحد البلاصة اللي شي. خصها تكون عندها واحد ال climat معينه. درنا المجهود اللي قدرنا عليه، داكشي اللي عطا الله. هذا الميدان ديال تتسمى la philatélie بالفرنساويه، ما عرفتش كيفاش بالعربيه. هذا ديال المغرب. ديال التنابر، ميدان خاص والناس ديالو عندهم الكتب وكيعرفوا القيمة ديال كل تنبر. هو التنابر اللي مستعملين ومطبوعين عندهم القيمة اكثر من التنابر اللي ما مستعملينش. ها هما مستعمل. وهادو فيهم اللي مستعمل، هذا اللي مستعمل هو اللي عنده القيمه. زعما كاين جداد هما الحسن الثاني ما مستعملينش. Magnifique jaune. ومن بعد كتشوف l'état ديالهم واش ما كاينش شي. انا الحسن الثاني prince héritier، انا الحسن الثاني كان مازال ولي العهد. هي في الحقيقة صعيب تعرف، انت عندك شي كتب، عندك شي فكرة على القيمة ديالهم، عندك بحثتي ما بحثتيش؟ شويه شويه. ها؟ شويه. شويه، لان حتى حنا في حالك ما عندناش القيمة بالضبط ديال هذا الشيء هذا. ما عندناش عليهم. وشحال باش بغيتي تبيعهم؟ عندك شي فكرة في راسك؟ ما عندي فكره. ولكن اذا لقيت الثمن مناسب راه غادي شحال هاد الناس اللي على برا شحال عطاوك فيهم؟ لا، ما بغيتش. ما اقترحوش عليك كاع؟ ما بغيتش. اجانب ما صافي راه ما خصنيش يخرجوا على المغرب. انا تما ديال طنجه ملي كانت دولية وكاين. انا عجبوني هادو المغرب بزاف. زوينين. على حسب الرسم اللي فيهم. فهمتي؟ تخيل كل حيت الناس اللي تيكونوا مهتمين بهاد جماعة الطوابع البريدية تيكونوا تيوصلوا لواحد ال niveau تيعرفوا حتى la matière ديال الورقة باش مصنوعه، المناسبة اللي طبعت فيها، علاش اينات مناسبة طبعت فيها هاد الطبعة هذه. يعني وكل تنبر خصو يكون فيه ضروري الدولة اللي تصنع فيها والاسم اللي صايب هذيك التنبر. كل واحد بالقصة. ربما سير هذا هو الناس اللي يحترفوا بزاف في هذا الميدان هذا. 300 درهم، 300، pardon، اسمح لي، 300 درهم باش نبداو. الاخر نشوف. راه هو الاخر. 400 درهم. و50. 400 درهم عندي. و50. 800. 900. و50، شنو بان لك؟ 950، 1000. 1100. انا اخر ثمن.